التلفزة في تونس، في مصر. قلبها مشيت معبي. لا، مش للحسين قلبها دعيت معبي. زاد. على ما يبدو انه قلبها قاسي شوية هكايا، والله لا، أعلم. قلبي حجر. لا حول ولا قوة الا بالله. يا لطيف يا لطيف. اللهم الن قلوبنا يا ربي حتى على من آمين. ظلمنا. عليك انت قلبي يحن هكا. اضرب يا سيدي. نحبك، عامل فيها شيخ السديسي، اما مهضوم مهضوم كتير يا حبيب قلبي يعني. وانا اليوم جاية قلت اللي باش يقولوا باش نقول لك الله يبارك. باهي، لحظات بربي. ما اول شيء، ما والله شرف ليا انك تعجب بيا أي نعجب. وعزيت بيا، وربي يبارك لك وربي والله. يحفظك. اما ما في الليل. ونحب. في الليل هي. اي لا، ما باش تعطيني شيك فيه 100 مليون. لا، لا، في الليل. خويا ربي يبارك لك، وانا زاده طول ما انت اخلاقك باهيه ومحترمتني وكذلك انا نحترمك راهو. اما مالكش دعوه ونحييك بهدومي. خاصة انك جيت بلباس محترم ما شاء الله، ربي ان شاء الله يبارك لك. الشباك لا، لا، الشبابك كي والشبكة هذه الكل مش محترم بالنسبة ليا. هذا محترم. خليني إيه بربي ده؟ لحظة، خليني نفهم juste، بالكش يظهر لي غلطة في حاجة، أنا راني ماني الشيخ واللي نعمل فيه ماهوش فتوى. انا باش نكتب الزاقي باش نجيبك باهي، ما مع يصيرش. شيخ والله مورو. شرف ليا، ما فما حتى مشكل، أما راهو ماني شيخ ولست مختص مالا علاش تفتي على العباد؟ مانيش نفتي، ما هو انت صاير لك خلط بين الفاسخ والفسوق ليه؟ والناسخ والمنسوخ. مش الفاسخ والفسوخ اي وحده. خلط. الفاسخ والفسوخ نعرفوا، اما ليه يا ليه؟ اختي يا اختي.